أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله لتدخلن المسجد الحرام إن شاء
آمين محلقين رؤوسهم محمد رسول الله محمد رسول الله تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله سيماهم في وجوههم من أثر السجود
وعملوا الصالحات منهم مغفرة. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. بسم الله الرحمن إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء بنيها إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء بنيها رفع سمكها فسويها وأغطش ليلها وأخرج ضحيها والأرض بعد ذلك دحاها
والأرض بعد ذلك دحيها أخرج منها متاعا